السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبائي أينما كنتم وحيثما تواجدتم، تكونوا كامل بخير ومهنيين يا رب العالمين. بما أننا في فصل الشتاء، والشتاء يعني يختلف، موسم يكون بارد موسم يكون سخون، والأشخاص يعني كاين اللي يكون في ولاية باردة في دول تاعهم باردة. اليوم جبت لكم وصفة طبيعية لعلاج السعال الديكي، كذلك لعلاج لاغريب، الصدرة، انسداد الأنف، كامل الصدر، الكحة القوية، خصوصا السعال الديكي. هذه الوصفة صالحة للكبار والأولاد الصغار فوق سنة حتى تحت سنة، تقدري تمديله لكن بكميات محدودة فقط. اليوم عندنا 3 مكونات لهذه الوصفة. عندنا هنا عرق الصنوبر. احنا نعرفوا ان عرق الصنوبر مفيد للصدر، يعني تقدر ديريه في الاكل، تقدر ديريه كذلك في التيزان، تقدر ديريه في زيت زيتون. عندنا هنا القرنفل اللي هو الطيب، والطيب يعني فوائده جمة، يعني غنية عن التعريف. وعندنا هنا زيت زيتون، يكون زيت زيتون يكون من حبذا كان يكون زيت زيتون الحر احسن واحسن. عندنا هنا جبنة هنية قدر، نديرو فيها زيت زيتونة، يعني قيس ما تحتاجي، قيس يعني يكون عندك المريض في الدار. انا شخصيا هذه الوصفه ما استغناش عليها، لانها يعني ما شاء الله للاولاد اللي عندهم الكحه والصدر والسعال الديكي. نضع هنا قطعه فقط، ما نكثرش من عرق الصنوبر، لانه عرق الصنوبر كما نعرفوا قوي يعني حار. هنا الطيب والقرنفل، يعني نقدر نديرو حتى من حبة من عرق كما نقول حتى 5 ولا 6 ولا 7، يعني مقارنة بعرق الصنوبر ماهوش حار. هنا كما تشوفوا نحطوه على النار، خلوه قيس 5 دقائق فقط، يهز الغلية. نشوفوا باللي عرق الصنوبر ذاب في زيت زيتونة، وكذلك الطيب. شوفوا هنا معايا، قرب لكم احسن. صافا، شوفوا هنا باللي يعني من الاحسن ان نقصوا ونخلوها يعني يتكتك هذيك المكونات مليح مع بعض. قيس 5 دقائق 6 دقائق ونطفيو عليها. طريقة الاستعمال يعني نمدو منها المريض ملعقة فقط، يعني قيس ملعقة تاع القهوة فقط في الليل قبل ما يرقد، والصباح على الريق قبل ما يفطر. وتشوفوا النتيجة، يعني النتيجة تكون الشخصية، تكون الوصفة يعني ما شاء الله للولاد الصغار والكبار خاصة. وتقدري تناوليها وتقدري تزيني بيها الصدر تاع الصدر. شوفوا هنايا هاي المكونات. هذه النتيجة النهائية. لاحظوا كيفاش عرق الصنوبر ذاب في زيت زيتونة، وضرب كامل الفوائد نتاعو. صدقوني عن تجربة شخصية، ان شاء الله تكون وصفة اليوم فادتكم بعد ما تجربوها، ودعواتكم الي بشفاء، واتركوا لي تعليقاتكم باذن الله. الواحد الاحد لكل مريض، ربي يشفيه وربي يهنيكم. اللي اعجبها الفيديو الاشتراك، هكا بيوصلكم اي جديد من قناتكم الطب البديل مع زهرة الياسمين. ودمتم في رعاية الله وحفظه.